أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. السرية التي أذكرها اليوم اسمها سرية سيدنا منذر بن عمرو أو سرية بئر معونة. هذه الحادثة الأليمة أيضا وقعت في السنة 4 للهجرة، وعند البعض كانت قبل سرية الرجيع، وعند البعض كانت بعدها. وكانت هذه السرية أيضا أسوأ مثال على نقض العهد والوحشية كما في حادثة الرجيع. وتسمى هذه السرية سرية بئر معونة، ومعونة كانت بئرا على طريق من مكة إلى المدينة في منطقة بني سليم، وكانت المنطقة أيضا سميت بمعونة، وبذلك اشتهرت هذه السرية باسم سرية بئر معونة. كان أمير هذه السرية سيدنا منذر بن عمرو، لذا يقال لها سرية منذر بن عمرو أيضا، وتسمى سرية القراء أيضا. وجميع الصحابة الذين أرسلوا في سرية بئر معونة كانوا شبابا، وكان الناس يسمونهم قراء لاهتمامهم بقراءة القرآن الكريم. وعن خلفية هذه السرية يقول سيدنا ميرزا بشير أحمد رضي الله عنه: كانت قبيلتا سليم وغطفان مقيمتين في نجد في وسط القبائل العربية، وكانتا تتآمران مع قريش ضد المسلمين، وكانت شرور هذه القبائل تزداد تدريجيا، وكانت نجد كلها تتسم بمعاداة الإسلام. ففي تلك الأيام التي نذكرها الآن جاء إلى النبي صلى الله عليه وسلم أبو البراء العامري، وهو رئيس بني عامر في وسط العرب، فعرض عليه رسول الله صلى الله عليه وسلم الإسلام بلطف ورفق، فسمع الدعوة بشوق ولم يسلم. ثم قال للنبي صلى الله عليه وسلم: أرجو أن ترسل معي بعضا من أصحابك إلى نجد لينشروا فيها دعوة الإسلام، وآملوا أن أهل نجد لن يرفضوا دعوتك. فقال له صلى الله عليه وسلم: أنا لا أثق بأهل نجد. فقال أبو البراء: لا تقلق، أنا أضمن حماية من ترسلهم. فلما كان سيد القوم وذا نفوذ وثق به النبي صلى الله عليه وسلم إثر طمأنته، فبعث معه جماعة من الصحابة إلى نجد. هذه الرواية من التاريخ، بينما ورد في رواية البخاري أن النبي صلى الله عليه وسلم أتاه رعل وذكوان
من بني سليم وغيرهما من القبائل، فزعموا أنهم قد أسلموا واستمدوه على قومهم المعارضين للإسلام هناك. وأي نوع من المدد أرادوا غير مذكور، هل طلبوا كتيبة للدفاع أو من ينشر الدعوة؟ فأمدهم النبي صلى الله عليه وسلم بهذه الكتيبة. من سوء الحظ حدث اختلاط في تفاصيل حادثة بئر معونة في روايات البخاري، وبسبب ذلك لا تستبين الحقيقة جيدا. باختصار، نعرف يقينا أن في تلك الفترة جاء إلى النبي صلى الله عليه وسلم أناس من رعل وذكوان وغيرهما أيضا، وطلبوا منه إرسال بعض من صحابته صلى الله عليه وسلم. ويمكن التوفيق بين هاتين الروايتين بأن يكون أبو البراء العامري زعيم قبيلة بني عامر أيضا قد جاء مع أناس من رعل وذكوان، وهو قد بدأ الحديث مع النبي صلى الله عليه وسلم نيابة عنهم. وعليه فإن قول النبي صلى الله عليه وسلم إني أخاف عليهم من أهل نجد كما ورد في رواية التاريخ، ورد أبي البراء بأنني مجيرهم فلن يتعرض أصحابك لأي أذى منهم، يشير إلى أنه رافق أبا البراء أناس من رعل وذكوان الذين كان النبي صلى الله عليه وسلم قلقا منهم، والله أعلم. على أي حال، بعث النبي صلى الله عليه وسلم في شهر صفر من العام الرابع الهجري فريقا من الصحابة بقيادة سيدنا المنذر بن عمرو الأنصاري رضي الله عنه، وكان معظمهم من الأنصار وعددهم 70 رجلا، كلهم من قراء القرآن وحفاظه تقريبا. كتب أحد المؤلفين بهذا الخصوص أن رسول الله صلى الله عليه وسلم كان يشغل باله كل حين وآن أمنية جعل دين الله غالبا في العالم كله، وإسلام كافة الناس ليعبدوا إلها واحدا ويفلح في الدنيا والآخرة. ولذا كان يولي مهمة نشر الدين والدعوة أهمية قصوى، ومن أجل ذلك استخدم جميع الوسائل ولم يمتنع عن تقديم أكبر التضحيات في سبيل ذلك. فقد توكل على الله وأرسل مع أبي البراء إثر تأكيده مجموعة كبيرة من الصحابة رغم التهديد الذي شكله أهل قرى نجد العنيدين، فاتخذ هذه الخطوة الكبيرة من أجل مواصلة مهام الدعوة المقدسة ونشر الإسلام فقط. على كل حال، خرج قائد الجيش سيدنا المنذر بن عمرو برفقة دليل من بني سليم يقال له المطلب السلمي، وحين وصلوا إلى بئر معونة عسكروا بها وتركوا دوابهم لتسرح بإشراف سيدنا عمرو بن أمية الضمري، وكان يرافقه الحارث بن الصمة أيضا. وكتب ابن هشام اسم المنذر بن محمد بدر بن الحارث هناك مكتوب لسيدنا رسول الله صلى الله عليه وسلم أرسله إلى عامر بن طفيل بخصوص هذه السرية، فقد ورد أن رسول الله صلى الله عليه وسلم سلم لجماعة الصحابة الكرام هذه رسالة لعامر بن طفيل، وهو ابن الأخ لأبي البراء عامر بن مالك، وكان سيدا متكبرا ومختالا من سادة بني عامر. وقصته أنه كان قد أيقن بقلبه صدق دعوة رسول الله صلى الله عليه وسلم، وأدرك جيدا أنه سيمتلك عن قريب السيادة والسلطة على شبه الجزيرة العربية بأكملها، لكنه في هذه الأثناء بدأ يحلم بالحكم،
فبدأت تراوده فكرة شيطانية بأن يبادر إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم ويساومه على الحكم قبل أن ينال الغلبة. فجاء النبي صلى الله عليه وسلم وقال: أخيرك بين أن يكون لك الحكم على البادية ويكون لي الحكم على الحاضرة، وبين أن أكون خليفتك من بعدك أو أقاتلك ب1000 فرس أحمر وأصفر و1000 جمل من غطفان. فهكذا وضع عامر بن الطفيل أمام النبي صلى الله عليه وسلم 3 خيارات. فرفض رسول الله صلى الله عليه وسلم مطالبه التافهة هذه كلها، فرجع الرجل خائبا وخاسرا. وعند إرسال سرية بئر معونة ارتأى رسول الله صلى الله عليه وسلم أن يدعو عامر بن الطفيل إلى دين الله، فبعث إليه كتابا بيد الصحابة. وبعث رسول الله صلى الله عليه وسلم حرام بن ملحان بكتابه هذا إلى عامر بن الطفيل رئيس بني عامر. وورد في تفاصيل واقعة تبليغ حرام بن ملحان هذا المكتوب أن حرام أخذ 2 من أصحابه، أحدهما أعرج واسمه كعب بن زيد، أما الآخر فمعظم أصحاب السير صامتون عنه، ولكن ذكر صاحب فتح الباري في شرحه للبخاري تحت باب غزوة الرجيع تفاصيل هذه الواقعة، وقال إن اسم الشخص الآخر هو منذر بن محمد. على كل حال سار هؤلاء ال3، وقال حرام بن ملحان لصاحبيه: إذا تقدمتكم إليهم فكونا قريبا مني، فإن أمنوني فبهما، وإن قتلوني لحقتما بأصحابكما. ثم ذهب حرام إلى عامر بن الطفيل غير خائف ولا وجل، وكان جالسا مع جماعة، فقال لهم حرام: هل تؤمنوني حتى أبلغكم رسالة من رسول الله صلى الله عليه وسلم؟ قالوا: نعم نؤمنك. فأخذ حرام يحدثهم. وعن موسى بن عقبة أن حرام بدأ يقرأ عليهم رسالة رسول الله صلى الله عليه وسلم. وورد في تاريخ الطبري: فخاطبهم حرام وقال: يا أهل بئر معونة، إني رسول رسول الله إليكم، وأشهد أن لا إله إلا الله وأن محمدا عبده ورسوله، فآمنوا بالله ورسوله. وبينما يحدثهم حرام هذا الحديث المبارك إذ أومأوا إلى رجل منهم فأتى من خلف حرام فطعنه بالرمح فأنفذه. وفي رواية أن حرام لما ذهب بالرسالة إلى عامر بن طفيل فإن هذا الظالم لم يطق حتى النظر فيها، بل حمل على حرام وقتله. فلما استبطأ المسلمون حرام رضي الله عنه خرجوا في أثره، ولم يذهبوا بعيدا حتى لقيهم جماعة منهم كانوا يأتون إليهم بنية الهجوم عليهم، فأحاطوا بالمسلمين فكاثروهم فقاتلوا، فاستشهد أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم. ونجد ذكر استشهاد الصحابي عامر بن فهيرة رضي الله عنه في هذه السرية. كان عامر بن فهيرة مولى لأبي بكر رضي الله عنه وقد أعتقه، وكان له شرف مرافقة النبي صلى الله عليه وسلم وأبي بكر رضي الله عنه في سفرهما للهجرة إلى المدينة المنورة. لقد استشهد عامر بن فهيرة أيضا يوم بئر معونة،
لما قتل الذين ببئر معونة وأسر عمرو بن أمية الضميري قال له عامر بن الطفيل: من هذا؟ وأشار إلى قتيل، فقال له عمرو بن أمية: هذا عامر بن فهيرة. فقال عامر بن الطفيل: لقد رأيته بعدما قتل رفع إلى السماء حتى إني لأنظر إلى السماء بينه وبين الأرض ثم وضع، علما أن عامر بن الطفيل قال هذا بعد أن أسلم. فأتى النبي صلى الله عليه وسلم خبرهم فنعاهم لأصحابه فقال: إن أصحابكم قد استشهدوا، وإنهم قد سألوا ربهم فقالوا: ربنا أخبر عنا إخواننا بما رضينا عنك ورضيت عنا، فأخبرهم الله عنهم. هذه الرواية وردت في صحيح البخاري. وهناك اختلاف في من قتل عامر بن فهيرة رضي الله عنه، ففي رواية أن عامر بن الطفيل قتله، وفي رواية أخرى أن جابر ابن سلمة قتله. يقول: قال سيدنا المصلح الموعود رضي الله عنه في بيان حادث استشهاد عامر بن فهيرة رضي الله عنه: لم ينتصر الإسلام بقوة السيف، بل انتصر بتأثير تعاليمه السامية التي كانت تنفذ إلى القلوب وتحدث تغيرا عظيما في الأخلاق. يقول أحد الصحابة: إنما سبب إسلامي أني كنت ضيفا على قوم قتلوا 70 من قراء المسلمين غدرا وخيانة، فعندما هاجموا المسلمين صعد بعضهم إلى تلة عالية بينما قام بعضهم لمواجهتهم، ولكن كان الأعداء بعدد هائل وكان المسلمون قلة وعزلا دون عدة وعتاد، فقتلوهم واحدا بعد الآخر. وأخيرا بقي صحابي واحد كان رفيق رسول الله صلى الله عليه وسلم في الهجرة، وكان عتيق أبي بكر رضي الله عنه، واسمه عامر بن فهيرة، فأمسكه كثير من الأعداء وطعن أحدهم صدره برمح، وما إن أصابه الرمح قال عفويا: فزت ورب الكعبة. يقول الراوي الذي لم يكن مسلما حينها: عندما سمعت هذا الكلام استغربت استغرابا ما بعده استغراب، وقلت في نفسي بأن الرجل بعيد عن أقاربه وعن أهله وأولاده وفي مواجهة مصيبة عظمى، وعندما يطعن برمح في صدره لا يقول إلا فزت ورب الكعبة. فتساءلت في نفسي: هل الرجل مجنون؟ ثم سألت الناس: ما القصة؟ ولماذا تفوه بهذه الجملة؟ قالوا: أنت لا تدري هذا الأمر. الحق أن المسلمين مجانين فعلا، لأنهم عندما يموتون في سبيل الله يحسبون أن الله رضي بهم وقد فازوا فوزا عظيما. فترك هذا الحادث في قلبي تأثيرا، فقررت أن أزور مركزهم وأطلع على دينهم بنفسي، فوصلت إلى المدينة وأسلمت بعد الاطلاع على التعليم. يقول الصحابة رضوان الله عليهم: إن هذا الشخص كان متأثرا من هذا الحادث، إذ كان الصحابي المذكور بعيدا عن أهله وأقاربه ولم يكن معه أحد، وحين طعن في صدره لم يقل إلا فزت ورب الكعبة. وكلما قص هذه القصة ووصل إلى جملة فزت ورب الكعبة ارتعدت أوصاله دائما لهيبة الحادث وانهمرت عيناه دموعا عفويا. باختصار، إن الإسلام انتشر نتيجة مزاياه الفريدة ليس بقوة السيف.
ورد في الروايات أن ما قاله عامر بن فهيرة قبيل الاستشهاد هو جملتان، أي فزت ورب الكعبة وفزت والله، وقالها غيره من الصحابة أيضا. وقد ذكر ذلك سيدنا المصلح موعود رضي الله عنه أيضا فقال: يتبين لنا من مطالعة التاريخ أن الصحابة كانوا يعرفون جيدا عند اشتراكهم في الحروب أن في الاستشهاد سعادة كبيرة لهم، وإذا أصيبوا في الحرب بأذى كانوا يحسبونه عين الراحة. لقد ذكرت في التاريخ أحداث كثيرة للصحابة أنهم كانوا يحسبون الموت في سبيل الله عين الراحة والسرور لهم. فمثلا القراء الذين أرسلهم النبي صلى الله عليه وسلم إلى قبيلة عربية لتبليغ الدعوة كان منهم حرام بن ملحان، فذهب إلى عامر بن الطفيل زعيم قبيلة عامر، وتخلف الصحابة الآخرون، فرحب به عامر بن الطفيل وأصحابه نفاقا في أول الأمر. وعندما جلس حرام بن ملحان مطمئنا وبدأ في تبليغ الدعوة أشار بعض الأشرار منهم إلى شخص خبيث، فطعن حرام بن ملحان من الخلف فورا فسقط، وخرج من لسانه عفويا: الله أكبر، فزت ورب الكعبة. ثم حاصر هؤلاء الأشرار بقية الصحابة وهاجموهم. وقد ورد أن قاتل رقيق اعتقه أبو بكر رضي الله عنه، أي عامر بن فهيرة الذي كان مع النبي صلى الله عليه وسلم في الهجرة والذي أسلم فيما بعد، قال أن السبب الوحيد لإسلامه هو أنه عندما قتل عامر بن فهيرة قال عفويا: فزت والله. وهذه الأحداث إنما تدل على أن الموت في سبيل الله كان سبب السعادة للصحابة بدلا من الحزن أو الحزن. قال جبار بن سلمى الذي قتل عامر بن فهيرة وهو أسلم فيما بعد: إن مما دعاني إلى الإسلام أني طعنت رجلا منهم يومئذ بالرمح بين كتفيه، فنظرت إلى سنان الرمح حين خرج من صدره فسمعته يقول: فزت والله. وهذه الكلمات ترسخت في قلبي، فقلت في نفسي: ما معنى قوله فزت؟ ما معنى قول فزت؟ أليس قد قتلته؟ قال: فأتيت الضحاك بن سفيان الكلابي فأخبرته بما كان وسألته عن قوله فزت، فقال: بالجنة. فقلت: فاز لعمر الله؟ قال: وعرض علي الإسلام فأسلمت. يقول حضرة ميرزا بشير أحمد رضي الله عنه عن سرية بئر معونة: عندما وصلت هذه المجموعة إلى بئر كان يعرف باسم بئر المعونة، ذهب من بينهم حرام بن ملحان خال أنس بن مالك رضي الله عنه لتبليغه رسالة الإسلام من قبل النبي صلى الله عليه وسلم إلى عامر بن طفيل ابن أخي أبي البراء وزعيم قبيلة عامر، وتخلف عنه بقية الصحابة. وحين وصل حرام بن ملحان رضي الله عنه كرسول للنبي صلى الله عليه وسلم إلى عامر بن طفيل وأصحابه فرحبوا به نفاقا واستقبلوه باحترام. وحين اطمأن حرام بن ملحان رضي الله عنه وجلس وبدأ بتبليغ دعوة الإسلام أشار بعض هؤلاء الأشرار إلى رجل طعن هذا الرسول البريء من خلفه برمح وقتله. وفي ذلك الوقت كانت على لسان حرام بن ملحان الكلمات التالية: أي الله أكبر،
فزت ورب الكعبة. لم يكتفي عامر بن طفيل بقتل مبعوث النبي صلى الله عليه وسلم، بل حث أيضا أهل قبيلته بني عامر على الهجوم على من بقي من جماعة المسلمين وقتلهم، لكنهم رفضوا ذلك وقالوا لن نهاجمهم وهم في أمان أبي البراء. فأخذ عامر بن طفيل معه مجموعة من بني رعل وبني زكوان وعصية وغيرهم كما جاء في رواية صحيح البخاري، وهاجموا جماعة قليلة العدد والعزل من المسلمين. عندما رأى المسلمون هؤلاء الوحوش الضارية قادمين إليهم قالوا لهم لن نحاربكم، بل جئنا لتنفيذ أوامر الرسول محمد صلى الله عليه وسلم، ولم نأتي لقتالكم، ولكن الأعداء لم يكترثوا بما قاله المسلمون وقتلوهم جميعا. وهكذا استمرت تصرفات هؤلاء الظالمين. وقد ورد عن قتلى بئر معونة يتفق كتاب السير والمغازي على أن جميع الصحابة قتلوا في هذه السرية إلا عمرو بن أمية الضمري وكعب بن زيد. أصيب كعب بن زيد يوم بئر معونة بالجروح ومات يوم الخندق، وتوفي عمرو بن أمية في عهد معاوية. أسماء جميع الصحابة الذين اشتركوا في هذه السرية ليست مسجلة في كتب التاريخ في كتب السيرة والتاريخ، ولكن أدرجت أسماء حوالي 29 منهم من الصحابة الذين قتلوا. لن أذكر هنا تلك الأسماء كلها لأن قائمتها طويلة، وستدرج ضمن الخطبة عند طباعتها. اشترك 2 من الصحابة الذين في هذه السرية هما عمرو بن أمية الضمري والمنذر بن محمد. وفقا لبعض كتاب السيرة كان اسم أحدهما الحارث بن الصمة بدلا من المنذر، لقد انفصلا عن مجموعتهما لرعي الجمل، وعندما نظرا إلى معسكرهم من بعيد رأيا أسرابا من الطيور تحوم حول العسكر، كانا يدركان معنى مثل هذه الإشارة في الصحراء، فعلما على الفور أن قتالا نشب هنا. وعندما عادا كان مشهد الدماء الذي أراقها الكفار الظالمون أمام أعينهما. عند رؤية هذا المنظر من مسافة بعيدة تشاوروا على الفور فيما بينهما حول ما يجب فعله في هذه الحالة. قال أحدهما يجب أن نهرب من هنا على الفور ونصل إلى المدينة ونبلغ النبي صلى الله عليه وسلم ما جرى، لكن الآخر لم يقبل هذا الرأي وقال لن أهرب من المكان الذي قتل فيه أميرنا المنذر بن عمرو، فتقدم فقاتل بشجاعة حتى قتل. هذا المقطع مأخوذ من كتاب سيرة خاتم النبيين. وبالإضافة إلى عمرو بن أمية الضمري فقد نجا شخص آخر أيضا كان أعرج واسمه كعب بن زيد، وبحسب بعض الروايات فقد هاجمه أيضا الكفار، كان مع حرام بن ملحان فأصيب بجروح بالغة وتركه الكفار حاسبين إياه ميتا، ولكن على الرغم من إصابته الخطيرة كان رمق الحياة فيه باقيا، فانتشل من بين جثث القتلى وعاش بعد ذلك وقتل في غزوة الخندق. وقد ورد عن أسر عمرو بن أمية أخذ عمرو بن أمية أسيرا، فلما أخبرهم أنه من مضر جز ناصيته عامر بن الطفيل وأطلقه عن رقبته كانت على أمه، كانت العرب إذا أسرت رجلا ثم أرادوا أن يطلقوا سراحه ويحسنوا إليه جزوا ناصيته
فخرج عمرو بن أمية من هنالك حتى وصل إلى مكان ظليل وجلس، فجاء رجلان وجلسا بجانبه، سألهما عمرو عن هويتهما فقالا نحن من بني عامر، وفي رواية أنهما قالا بأننا من بني سليم. كان لرسول الله صلى الله عليه وسلم مع كلتا القبيلتين ميثاق، وقد آجرهم النبي صلى الله عليه وسلم بحسب الميثاق، ولكن عمرو بن أمية لم يعلم بهذا الميثاق، فظل ينتظر نومهما، فلما ناما قتلهما، ولم يكن في ذهنه في ذلك الوقت إلا أنه أخذ بقتلهما من بني عامر ثأر الصحابة المقتولين. فلما جاء عمرو إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم وأخبره بهذا الحادث وأيضا بقتل هذين الرجلين، قال صلى الله عليه وسلم لقد قتلت رجلين يجب أن ندفع ديتهما، ودفع صلى الله عليه وسلم ديتهما. ثم قال صلى الله عليه وسلم بشأن حادثة مقتل الصحابة هذا فعل أبي البراء، ولهذا السبب كرهت أن أرسل الصحابة معه، وخشيت أن تلحق هذه القبائل ضررا بالصحابة. ولما علم أبو البراء أن ابن أخيه عامر بن طفيل نقض ذمته وأمانه حزن حزنا شديدا، وحزن أيضا على ما حدث لأصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم بسببه. وهجم ربيعة بن أبي البراء على عامر بن طفيل وهو ابن عمه. أطلق ربيعة على عامر سهما أصابه في فخذه، فصاح عامر وقال إن مت فإن دمي على أبي البراء، وإن عشت فسأتولى أمري. لكنه نجا بعد هذا الهجوم، ولاحقا أصابه لعن رسول الله صلى الله عليه وسلم، فأصيب بالطاعون ومات وهو كافر. باختصار، إن أبا البراء مشترك في هذا الفعل، لأنه كان عليه أن يأتي ويمنع هؤلاء من فعلتهم. هناك قولان في إسلام أبي البراء يعني عامر بن مالك، وقد عده بعض العلماء من الصحابة، كما ورد في رواية أن أبا البراء عامر بن مالك جاء إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم في 25 رجلا من بني بكر وبني جعفر، فاستعمله النبي صلى الله عليه وسلم والضحاك بن سفيان الكلابي على بني بكر وبني جعفر. تدل هذه الرواية أنه أسلم بعد تلك الحادثة. وفي رواية أخرى لم يسلم أبو البراء. على أي حال، فهناك روايات تفيد إسلامه وعدمه. يقول حضرة ميرزا بشير أحمد رضي الله عنه بهذا الخصوص: علم النبي صلى الله عليه وسلم بفاجعتي الرجيع وبئر المعونة بنفس الوقت تقريبا، وشعر بحزن عميق إزاء ذلك، حتى ورد في بعض الروايات أنه لم يتعرض لمثل هذه الصدمة قبلها ولا بعدها. لقد كانت الخسارة الفادحة المفاجئة لحوالي 80 من الصحابة المخلصين، والذين كان أكثرهم من قراء القرآن الكريم ومن الفقراء المتواضعين المخلصين، لم يكن حدثا عاديا حتى بالنظر إلى تقاليد العرب الوحشية، بل كان هذا الخبر بالنسبة إلى النبي صلى الله عليه وسلم يعادل فاجعة 80 من أبنائه أو أكثر من ذلك، لأن العلاقة الروحية للشخص الروحاني هي بالتأكيد أغلى بكثير من العلاقة الدنيوية لشخص دنيوي. فقد أصاب النبي صلى الله عليه وسلم حزن عميق للغاية إثر سماع خبر هاتين الحادثتين، ولكن الإسلام يأمر بالصبر، فلم يقل سوى إنا لله وإنا إليه راجعون، ثم لزم الصمت بعد أن أضاف قائلا: هذا عمل أبي البراء، وقد كنت كارها أن أرسل الصحابة معه، وكنت حذرا من ناحية أهل نجد. يتبين من أحداث بئر معونة والرجيع مدى البغض والعداوة التي كانت قبائل العرب تكنهما للإسلام والمسلمين، حتى لم تتوانى عن ممارسة أنواع الكذب الشنيع والغدر والخداع ضد الإسلام. أما المسلمون فبالرغم من تيقظهم الكامل وذكائهم المتوقد، كانوا
يقعون في فخ الكفار أحيانا بسبب حسن الظن الذي يليق بالمؤمن. وكان هؤلاء الناس حفاظ القرآن ومصلين ومتهجدين وذاكرين الله تعالى في زوايا المسجد، ومع هذا كانوا فقراء يعانون من الجوع والفاقة. ودعاهم هؤلاء الظالمون إلى وطنهم بحجة تعلم الدين، وحين نزلوا وطنهم ضيوفا قتلوهم بلا هوادة. مهما كبر حجم الصدمة التي أصابت النبي صلى الله عليه وسلم بسبب هذه الأحداث، فهي كانت هينة نظرا إلى فداحتها. مع ذلك لم يتخذ صلى الله عليه وسلم أي قرار لشن الهجوم على قتلة بئر معونة والرجيع. قنت رسول الله صلى الله عليه وسلم شهرا في الصلاة بعد حادث الرجيع وبئر معونة. وبحسب إحدى الروايات تلقى النبي صلى الله عليه وسلم نبأ فاجعة الرجيع ومأساة بئر معونة في نفس الليلة، وفي كلتا الحادثتين قتل الصحابة بالمكر والغدر. لم يكن في الرجيع سوى 10 من الصحابة، بينما كان في سرية بئر معونة 70 صحابيا، ولم ينج منهم إلا 2. ولهذا السبب كان حزن رسول الله صلى الله عليه وسلم على حادثة بئر معونة عميقا لدرجة يمكن تقديره من خلال رواية أنس الآتية، حيث قال: ما رأيت رسول الله صلى الله عليه وسلم وجد على أحد ما وجد على أصحاب بئر معونة. فلقد قنت النبي صلى الله عليه وسلم شهرا في صلاة الصبح يدعو على رعل وذكوان وبني اللحيان ويلعنهم. وعن أنس بن مالك قال: قنت النبي صلى الله عليه وسلم شهرا يدعو على رعل وذكوان. وكلمات دعاء النبي صلى الله عليه وسلم الواردة في صحيح مسلم كما يلي: اللهم لعن بني لحيان ورعلا وذكوان وعصية عصوا الله ورسوله، غفر الله لها، وأسلموا سالمها الله. ذكر حضرة ميرزا بشير أحمد رضي الله عنه أخبار فاجعة الرجيع وبئر معونة التي تلقاها النبي صلى الله عليه وسلم، فيقول: وبقي النبي صلى الله عليه وسلم لمدة شهر كامل من تلقيه هذه الأخبار يدعو أثناء الصلاة الفجر بضراعة متناهية في حضرة الله تعالى، ذاكرا أسماء بني رعل وبني ذكوان وبني عصية وبني لحيان. اللهم ارحم حالتنا وكف أعداء الدين الذين يريقون دماء المسلمين الأبرياء بقسوة وبلا رحمة من أجل محو دينك. هذه كانت أحداث سرية بئر معونة. استمروا كما أحدثكم دوما في الدعاء من أجل المظلومين الفلسطينيين، حتى يهيئ الله تعالى أسبابا للبطش بالظالمين في القريب العاجل. إن المعصومين الفلسطينيين أيضا يقتلون كما قتل الصحابة خداعا، فإنهم أيضا يرحلون من مكان إلى مكان ثم يتم قصف ذلك المكان رحمهم الله تعالى. أدعو أيضا من أجل الأوضاع العامة للعالم، فإنه يتجه بسرعة نحو الدمار وتتزايد أخطار الحرب. حفظ الله كل الأحمديين من أضرار الحرب وشرها. وادعو بشكل خاص من أجل الأحمديين الباكستانيين، إذ تتزايد حاليا مشاكلهم مرة أخرى. يرحمهم الله وينجيهم من الظالمين. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه
ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر